السلام عليكم. هاي المنطقة الراقية ضوجة سكتة، لا نسوان يتعاركن على بيضة مال بشوش، لا جهال يتعاركون على طوبة مشقوقة، لا قامات على رجية، لا واحد يصيح خضرة خضرة، لا واحد يصيح غاز غاز. سكتة سكتة ام حسن سكتة. يقول لك منطقة راقية عمي، شنو؟ لا بالليل مثل تصير مقامات على مود دجاجة. شلون عايش الناس هنا؟ ما شلون عايش الناس هنا؟ سكتة. معقدين بيهم توحيد. حتى اللي يجي من منطقة شعبية هم يصير هناك كيوت. شنو هاي؟ عيشتي ايش عيشة هاي؟ ذولاك او جهال رايحين المدرسة ويوقفون سيرة الفرن مال صموم ما ادري شنو، قد لعبان نفس. هاي مقبرة بس بيها احياء، ماكو احد، ماكو احد. النهار هيجي، من الصبح هيجي، العصر هيجي، نفس الشيء. من رخصتك وتسمح لي، من رخصتك والعفو وتسمح لي. واجه ستوتات، عرباين حديد، بشة، دجاجة، ماكو. شنو هاي العيشة؟